السلام عليكم شباب، شلونكم؟ صحتكم؟ احوالكم؟ وياكم اخوكم مصطفى من قناة مصطفى العراقي على اليوتيوب. شلونكم شباب؟ صحتكم؟ احوالكم؟ طبعا اليوم جايب لكم تصميم Town Hall 11، تصميم يعني كلش حلو وخرافي، تصميم جدا رائع. طبعا هو الدفاع الجديد كلش حلو. باعوا شباب، مغطي القرية، وين ما تحطه هو مغطي لك القرية، يعني مغطي لك هذا المربع كله. شوفوا شباب، مغطي لكم المربع، باعوا شباب، وحتى زايد زايد عن اللزوم. فشوفوا شباب، يعني دفاعات تكون قوية، سور ما حد يقدر يفوتكم. فأتمنى تسوون هذا التصميم، like للمقطع و share. مع السلامة.